في إيه يا عم؟ هو أنا فاتحها سبيل؟ آه، فعلًا هو كان فاتحها سبيل. لأ، مين هو؟ وإيه حكايته؟ ده اللي إحنا هنعرفه النهارده. أدعوك رب كما أمرت تضرعا. في قلب شارع المعز في أجمل نقطة تقاطع واقف سبيل عبد الرحمن كدخدة اللي بيقع عن تقاطع شارع المعز مع شارع التنبكشية في قلب القاهرة التاريخية. السبيل ده اتبنى سنة 1744 ميلادية على يد الأمير عبد الرحمن كدخدة أحد قادة الجيش في العصر العثماني، واللي كان بيلقب بأمير البنائين ده لأنه بنى حوالي 18 مسجد، وسع الجامع الأزهر، وأصلح الكثير من المساجد والمباني، وكان من أعظم رعاة العمارة في القاهرة. وكان بيقال إن هو نفسه اللي كان بيخطط ويخلي العمال يبنوا وهو واقف، يعني راجل مهندس قبل اختراع كليات الهندسة. لكن الأول إيه هو السبيل؟ السبيل في الحضارة الإسلامية كان عبارة عن مؤسسة خيرية بيوفر المية النقية المجانية، لأن المية ساعتها كانت بفلوس، للفقراء والعابرين والمرة، وده في زمن ما كانش فيه حنفية ولا مية متوفرة في كل بيت. المية كانت نعمة غالية، والناس كانت ممكن تمشي مسافات كبيرة عشان تجيب المية، أو طبعا توصل لهم في البيوت عن طريق السقايين. فالأغنياء والأمراء كانوا بيبنوا الأسبلة عشان يسقوا الناس والفقراء كصدقة جارية. سبيل عبد الرحمن كدخدة مزيج فريد من الطراز المملوكي والعثماني. السبيل مبني على شكل مربع له 3 وجهات، وكلها متشابهة تماما. كل وجهة فيها عقد أو قوس نصف دائري مرتكز على عمودين من الرخام، وبتتميز الوجهات بالأناقة والبساطة في نفس الوقت. كل وجهة فيها شباك نحاسي مخرم مفرغ بزخارف جميلة. الشباك ده كان بيخرج منه كوز مية للناس العطشانة في الشارع، وقدام كل شباك فيه لوح رخامي عشان الناس تحط عليه الكوز بعد ما بتشرب. فوق السبيل في كتاب، عبارة عن مدرسة صغيرة لتعليم أيتام المسلمين القرآن والقراءة والكتابة مجانا. الكتاب في رواق بأعمدة رخامية وقواطع من الخشب المخروط. تحت السبيل في صهريج، يعني خزان مية ضخم كان بيتملي بالماء النقي عن طريق بير، والماء ده كان بيرفع للسبيل عشان يسقي الناس. الجدران من الداخل مغطاة بالإيشان الأزرق، البلاط الخزف الملون، ألوان زرقاء وخضراء وذهبية، والأرضية من الرخام الملون الفاخر. وفوق المدخل في لوحة كتابية عليها أبيات من الشعر واسم المنشئ وتاريخ الإنشاء. وكمان في لوحة مرسومة في الداخل بتمثل الكعبة الشريفة والمسجد الحرام، وده يمكن يعتبر التوثيق الوحيد لشكل الكعبة في هذا الزمن. باختصار، سبيل عبد الرحمن كدخدة تحفة فنية، جمال، أناقة، بساطة، وإتقان. لكن إيه سبب اختلاف سبيل عبد الرحمن كدخدة عن باقي الأسبلة الموجودة؟ سبب الاختلاف إنه كان منظومة إحسان متكاملة. سبيل بيسقي المرة ماء نقي مجانا، وكتاب بيعلم الأيتام القراءة والكتابة مجانا ويحفظهم القرآن، وصهريج أو خزان دايما مليان بالماء. يعني إحسان شامل، ماء زائد علم زائد استمرارية. لكن الحاجة الأجمل هي طريقة الإحسان. السبيل ما كانش مكتوب عليه أسماء كبيرة بارزة، مفيش لافتات أو يفط ضخمة تقول هذا السبيل من إحسان الأمير عبد الرحمن كدخدة العظيم. لا، زي ما قلنا، في بس لوحة صغيرة فوق المدخل مكتوب عليها أبيات شعرية واسم المنشئ، بس كده. اللي بيشرب ميه ممكن بيشرب ويمشي من غير ما يعرف حتى مين اللي بنى السبيل، لأن الإحسان في الخفاء أعظم عند الله، وهو ده اللي كان مقصود. السبيل كعنصر معماري كان بيحفظ كرامة الفقير أو المحتاج. تخيل في الزمن ده راجل فقير غلبان، عطشان وماشي في الشارع، هيخبط على بيت واحد غني ويطلب ميه. ممكن يتحرج، ممكن يتذل، ممكن الغني يمن عليه. لكن السبيل مفيش حد بيسأله انت مين وعطشان ليه وانت فقير ولا غني. السبيل متاح للكل، الكل يشرب ويمشي بلا سؤال، بلا من، بلا فضح. وده أرقى أنواع الإحسان اللي بيحفظ كرامة المحتاج. وكذلك في الكتاب، الأيتام كانوا
بيتعلموا القراءة والكتابة وبيحفظوا القرآن مجانا. مفيش حد يقول للطفل اليتيم انت يتيم، انت فقير، احنا بنتصدق عليك. لا، طفل بيتعلم زيه زي اي طفل تاني بكرامة واحترام. عبد الرحمن كتخدة ما بناش سبيل واحد بس، لا، ده بنى مساجد وأسبلة أخرى وأصلح آثار كتير. ما كانش بيدعي ولا بيتفاخر ولا بيتباهى، كان بيبني ويمشي. ده إحسان في الخفاء، والدليل إن معظم الناس حاليا ما يعرفوش مين أصلا عبد الرحمن كتخدة، لكن آثاره باقية بتسقي الناس وتعلم الناس وبتنفع الناس من 280 سنة. سبيل عبد الرحمن كتخدة بيعلمنا درس عظيم: الإحسان الحقيقي بيكون في الخفاء، بلا دعاية، بلا من، بلا فتح للمحتاج. لكن النهاردة الإحسان بقى عرض وفتح على الفيسبوك والإنستجرام والتيك توك. ناس بتصور الفقير وهو بيبكي أو محتاج وتنزل الفيديو عشان تكسب لايكات ومتابعين. ناس بتكتب بوستات طويلة عن إنها ساعدت فلان أو عملت كذا العلان عشان تقول أنا عملت خير شوفوني، وده طبعا بحجة إنها تشجع غيرها على فعل الخير. طب النتيجة؟ الفقير اتفضح، كرامته راحت، وناس كتير شافته وهو محتاج، وأصبح الإحسان رياء مش لوجه الله، لكن عشان الشهرة واللايكات والمتابعين. سبيل عبد الرحمن كتخدة بيقول لنا لو عايزين تعملوا خير اعملوه في الخفاء. يا أخي لو عايز تساعد حد ساعده في السر، مش قدام الناس. ما تفضحوش، ما تحرجوش، واحفظ كرامته. لو عايز الأجر فعلا من الله ما تنشرش ولا تتباهى. عايز تتصدق اديها في ايد الفقير بهدوء من غير كاميرا ولا فيديو. عايز تساعد حد ساعده بسرية، ما تقولش للناس ولا تنزل بوست. عايز تعمل خير اعمله لوجه الله مش عشان الناس تمدحك. واعرف ان مش كل خير احسان، لكن كل احسان خير، واللي بيحسن ما يستناش شكر من حد لانه اصلا مش بيعمله عشان الناس. سبيل عبد الرحمن كتخدة واقف بقاله 280 سنة، دليل على الاحسان بلا دعاية ولا من ولا فتح. وفي شهر رمضان، شهر الإحسان والصدقات، ممكن نتعلم من السبيل ده إن أعظم إحسان ما كان في الخفاء. ساعد بهدوء، أحسن بسرية، احفظ كرامة اللي بتساعده. الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر إن من السبعة الذين يظلهم الله بظله يوم القيامة قال: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. وده كان سبيل عبد الرحمن كتخدة يا سادة يا كرام في يميش رمضان، تحفة معمارية وعبرة أخلاقية. وهذا ما روته كتب التاريخ والعهدة على كاتبها. والسلام عليكم، نشوفكم بكرة إن شاء الله. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا